من بعد ما دخلنا في تحدي ديال احسن لعبه سحريه في العالم، اليوم غنكشف لكم جانب من الجوانب المخفيه ديال الالعاب السحريه، وغنوريكم البلاصة فين كنصايبوا ال matériel ديال الالعاب السحريه اللي كنديروا في العروض ديالنا. مرحبا بكم في اول اتولي ديال الالعاب السحريه في المغرب. هنايا فين تصايبوا اكبر les grandes illusions اللي كنت فايت درنا الفرقة ديالنا، واللي كتمثلها الجمعية المغربية للعصا السحريه، اول جمعية مغربية ديال la magie في المغرب. من بعد ما كنعطي التصور ديالي لاحد العروض اللي غادي نديرو، من بعدها غنمشيو نتدربوا على واحد اللعبه. هنا حمزة كان غيدير واحد الغلط فادح. لا لا لا، ماشي هكا، ماشي هكا. السيف عالي. العالم ديال الالعاب السحريه هو واحد البحر كبير، وباش تتقن بعض الالعاب يخصك سنوات طويلة ديال الخبرة والممارسه. وال magicien قبل ما كيدير قدامك واحد اللعبه، عرفوا انه تدرب عليها بزاف ديال المرات باش يتقنها وباش يبهرك وباش انت تعجبك ديك اللعبه. من بعد ما غنوريه الطريقة كيفاش يدير اللعبة بشكل صحيح، غادي نستغل التواجد ديال البعض من الفرقة ديالنا باش نناقش معاهم الموضوع ديال التحدي، اللي هو غنطير شي واحد ومن موراها غنغبرو ومن موراها غادي ننتقل من بلاصة لبلاصه في رمش عين. صحا شويه، ولكن ما عرفتش ولكن نتمنى. حنا ما نديرو، دخلنا في التحدي، خاصنا نكملوه. ان شاء الله نتوكلوا على الله.